الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد بن عبد الله. سيدي أستاذي المربي الحبيب عمر بن حفيظ حفظه الله تعالى يقول: قل لهم ماذا نفهم من هذا الذي سمعناه وكيف نعمل. والحقيقة أن هناك مما سمعناه شيء مما وراء ما سمعناه، والذي أعنيه بقول ما وراء ما سمعناه الحال الذي سمعناه عليه. العلم الذي قرئ موجود في الكتب، ووسع كل واحد منكم أن يبتاع هذا الكتاب أو حتى يطالعه في نسخة إلكترونية فيجد المعلومة من حيث كونها المعلومة. لكن هذه المعلومات أو هذه العلوم تميزت عن غيرها من العلوم الحسية التجريبية المادية بأن ما يصل إلى العقل من مفاهيمها ما هو إلا وعاء. هذا الوعاء جعل الله فيه صالحية وقابلية بأن يصل فيه النور الذي من وراء هذه الكلمات. هذا النور هو نور المعرفة بالله، نور الإخلاص، نور الصدق، نور الحال. هذا النور المودع من وراء هذه الكلمات لا يؤخذ بمجرد قراءتها في الكتب، وإنما هو ثمرة لأمور، أولها تصحيح النية، نسأل الله أن يصحح نياتنا ويصفي طوياتنا. ومن هذه الأمور والتي تعين على تصحيح النية مجالسة أهل هذه العلوم. هذا الكتاب الذي كان يقرأ الآن، إيضاح أسرار علوم المقربين، قرأه أستاذي المربي سيد حبيب عمر بن حفيظ على عدد من شيوخه، وشيوخه قرأوا هذا الكتاب على من قبلهم من الأشياخ، وهؤلاء الأشياخ أيضا قرأوا على من قبلهم إلى مصنف الكتاب. ومصنف الكتاب من أين أتى بما في هذا الكتاب؟ هذا نور أيضا قذف في قلبه، كان ثمرة دروس تلقاها عن مشايخه ومشايخه عن مشايخهم، وهكذا بسند متصل يسمى بسلسلة النور. ما المقصود بسلسلة النور؟ كلام عن السند معروف عند أهل العلم فيما يتعلق بتصحيح الرواية بثبوت الأمر، لكن هناك أمر آخر متصل بالسند أوضحه صلى الله عليه وآله وسلم حينما قال: يوشك أن تستفتحوا فيبطئ عليكم الفتح، جيش يقاتل معتدي. قالوا: أفيكم من رأى رسول الله؟ الجيش هذا في أحد نظر إلى سيدنا محمد؟ جالس سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم فيستفتح بهم فيفتح، توسل بهم إلى الله يفتح الله عز وجل. ثم يأتي زمان فيقال: أفيكم من رأى رسول الله. انتهى عصر الصحابة. طيب انتهت المزية؟ قالوا لا، من رأى رسول الله. ثم يأتي زمان فيقال: أفيكم من رأى رسول الله. هذا فيه إشارة، هذا الحديث الصحيح، إلى تسلسل هذا النور في مثل هذه الدوائر من الأخذ والتلقي. فالتحقق مع كونه متصل في الأصل بالنية من الحضور، ارتباط القلوب بهذا السند، بسريان هذا النور من الحضرة المحمدية المطهرة الذي أنزل الله القرآن على قلبه ويسره بلسانه إلى الصحابة وأهل البيت وإلى التابعين وإلى الأئمة، وهكذا متسلسلا إلى الأشياخ الذين نحن نجلس الآن أمامهم ونأخذ عنهم. هذا الكتاب الفقير إلى الله قرأته مرات وأقرأته كذلك، لكن في كل مرة أحضر قراءة هذا الكتاب مع شيخنا حتى قبل أن يشرح أستشعر بفهم لمعنى في عبارة تقرأ لمجرد أن حضرت هذه القراءة عند الشيخ المسند الذي قرأه على من قبله متصلا هكذا سند. فإذا بدأ الشيخ يشرح، نحن يعني سيدي الحبيب عمر غني عن الثناء والمدح ولا يفرح بمثل هذا، ولكن نحن بحاجة إلى أن نفهم شيء من قيمة من نجالسهم. عندما يتكلم هذا الرجل تشعر إذا أصغيت في قلبك أن الكلمات تخرج ونورها فيها، ولا تخطئ أماكنها من القلوب المستعدة لتلقي هذا النور. فإذا سكنت في هذه القلوب تحولت الحروف التي أدركتها العقول مما سمع ومما قرئ ومما شرح إلى حال يستكن في القلب، يمازج الإنسان، يتحول إلى شيء في الإنسان. هناك معلومة تأتي وتعقلها وتذهب إلى حال سبيلها.
أو تبقى في الذاكرة متى ما أردت استحضارها استحضرتها. لكن هناك معاني، هناك أذواق، هناك أحوال إذا قذفت في القلب استحالت المعلومة إلى شيء يسكنك أنت. وإذا سكنك نور هذا العلم أصبحت تصرفاتك، حركاتك، سكناتك، أقوالك، مقاصدك، وجهات قلبك متصلة بهذا النور، مؤتمرة بأمر هذا النور، ممتزجة بهذا النور. بل إن صدقت الله عز وجل في العمل بمقتضى هذا العلم، بمقتضى هذه الإرشادات والتوجيهات، فإنك تتحول إلى ناقل لهذا النور. فإذا نطقت خرجت مع كلماتك كسوة هذا النور. أحيانا يقوم إنسان ويتكلم بأفصح العبارات ويأتي بأقوى الشواهد والاستدلالات والقصص، ويأخذ بالأسباب التي يذكرونها هؤلاء الذين يمرنون الناس على الإلقاء والخطابة. يعجب الناس، يعجبون، لكن ما يتجاوز الأمر حد الإعجاب. لا يتحول ما يقوله إلى سلوك عند الناس، إلى شيء يعيشه الناس. وهناك من هو أقل دربة في الإلقاء، وأقل استحضارا للشواهد وللنصوص، وأقل فصاحة وبلاغة، ولكنه ما أن ينطق بالكلمة إلا وتشعر وكأن هذه الكلمة تستحيل من موجة صوتية إلى نور يقر في قلبك. وأحيانا لا يأتيك بجديد، يقول هي نفسها معلومة أنت عرفتها من قبل، لكن الجديد ليست المعلومة ولكن النور الذي خلط هذه المعلومة. أفمن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كما مثله في الظلمات. فهذه ثمرة نحن بحاجة اليوم أن نبحث عنها من مثل هذا الدرس وهذا المجلس. إذا انصرف كل واحد منا يحمد الله أن أكرمه بحضور مجلس علم تتنزل فيه السكينة والملائكة، ويذكر في العالم الأعلى، ويذكره الله في من عنده، ينادى أهله قوموا مغفورا لكم. هذه نعم كبيرة. لكن يخرج وهو مغمور بشهود المنة والنعمة، ويفكر فيما سمع في المجلس، ويفكر في معنى النور الذي قذف في قلبه، كيف يحفظ هذا النور ما يتدنس، لا يتدنس بكبر ولا ببغضاء ولا بسوء ظن، ولا بسوء ظن، ولا بسوء ظن في من حوله. إذا خرجوا هذا حاله، لابد وأن يأتي وقت مع تنامي تقاطر هذا النور على قلبه، يأتي وقت فيتفيض هذا النور من قلبه، يتفجر من قلبه بينابيع من الحكمة ومن المعرفة بالله، تعود عوائدها على حاله هو مع الله، وتعود عوائدها على نفع العباد. يكون طالب العلم أو العالم دال على الله، ليس مجرد زيادة ذاكرة كما أقراص، تعرفون أقراص الذاكرة هذه يسمونها الهارد ولا الذواكر هذه الفلاش. حفظت المسائل زادت في الأمة، زاد قرص ذاكرة، لكن نور هذه المسائل هو الذي تحتاج الأمة إليه. ومن ذلك إشارته على أحد تلاميذه أنه يتكلم في حضرته ويستمع ويتأثر ويهز راسه، وهذا ما هو تمثيل تواضع ولا يعني تشجيع للمتكلم، لا. الشيء الذي لا يعرفه كثير من الناس أن هؤلاء أقوام يعاملون ربهم ما يستطيعون يكذبون حتى في إشاراتهم في حالهم مع الله. إذا رأيته يهز راسه متأثر بعبارة معنى أنه يعيش حالها. وقد كان صلى الله عليه وآله وسلم وهو الإمام الأعظم يطلب من بعض تلامذته من الصحابة أن يقرأ القرآن ليسمعه قراءته، فتدمع عينه صلوات ربي وسلامه عليه. هذا وحده درس، يعني غير الذي قرأ وغير الذي أن يشير الكبير إلى الصغير أن يتكلم فينصت ويتأثر ويهز رأسه ويخاطب نفسه بشيء مما سمع. أختم لكم بقصة. كنا في البيضاء، مدينة عندنا في اليمن، أهدي لسيدي الحبيب عمر علبة حلوى من عمان. عندنا في اليمن يحبون الناس الحلوى العمانية المتميزة. هذا الكلام قبل سنوات طويلة، نحو 20 سنة أو ما يقاربها، وقليل ما كانت تأتينا. فالحبيب أمر أحد الذين عنده هاتوا الحلوى التي جاءتنا من عمان، لأن الشباب بعد ما خرجوا في الدعوة في القرى وجاءوا متعبين اجتمعوا عند الحبيب، قال أراد أن يدخل عليهم السرور بشيء من الترفيه، فوضعوا طبق الحلوى أمامهم. قال الحبيب بسم الله. ما شاء الله كبينا يعني بهمة، والحبيب يشاركنا الأكل بإصبعه. فلاحظ أحد إخواننا الذين نحسب فيهم الصدق، الأخ عبد الله شعوة من الشباب الذين خدموا الدعوة مبكرا،
فلما لاحظ أن إخوته من الشباب الدعاء يأكلون بنهم، يعني بطريقة فيها إذن للنفس بالانطلاق في الاشتهاء ليس مجرد التحلية، فنبس بكلمتين هكذا بصوت واطي قال: وإن هي استحلت المرعى. يريد يعظنا نحن الشباب الذين على الحلقة. قال: وإن هي استحلت المرعى. الحبيب عمر قال: فلا تسيمي، فرفع يده ولم يأكل بعد هذا. مسكين هذا عبد الله، ما رأيتم كيف حالته؟ يا حبيب أنا ما قصدت العفو منكم، هذا سوء أدب، ما أردت أنا. قالوا: لا جزاك الله خير، أنت نصحتنا. قال: أنا أردت أذكر نفسي والشباب لما كنا بنهم ناكل. الذي يربط شؤونه بشأن المعاملة مع الله يبحث عما يزيده قربا من الله ويدل على الله في كل شيء في الوجود، في كل ذرة، وينتفع من كل ما يسمع. ما يحمل ميزان يحمل به أشخاص الناس الذين ينتفع بهم، لكن يحمل ميزان يزن به ما يقربه إلى الله مما سيسمع حتى ينتفع. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا العمل بمقتضى هذا الأمر، والعفو منكم سيدنا. ينور قلوبنا، يصفي سرائرنا، ينور بصائرنا، يثبتنا في ديوان أهل الصدق معه وأهل الإنابة إليه وأهل الوفاء بعهده الذي عاهدنا إليه، وأهل الروابط الكاملة التامة القوية به وبرسوله صلى الله عليه وسلم، وأهل بيته وأصحابته وخيار هذه الأمة، ربطا يزداد قوة في كل نفس وفي كل لمحة أبدا سرمدا بلا نهاية، وانضمنا في سلك أهل الصدق وخيار الخلق الذين حازوا قصب السبق. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا، واجعل العام هذا من أبرك الأعوام علينا وعلى أمة حبيبك محمد، تهدي فيه القلوب وتنور فيه القلوب وتطهر فيه القلوب وتزكي فيه النفوس، وتنقينا عن كل علة وعن كل باس وعن كل شائبة من شوائب الالتفات إلى ما سواك والتعلق بمن عداك. ترزقنا كمال الإقبال عليك مع كمال القبول لديك، والتوفيق لمرضاتك، والدخول في خيار برياتك مع السلامة والاستقامة، وتحب أنواع الكرامة في الدنيا والبرزخ والآخرة، وأن تثبتنا في أهل الجنة الناظرة إليك ناظرة، وأن تعيد علينا عوائد سيدنا الحسين وأخيه الحسن وأخته زينب وأم كلثوم ومحسن أخيهم وسيدنا أبيهم سيدنا علي وأمهم الزهراء وجدهم زين الوجود، وساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان، وساداتنا أهل بيعة العقبة بيعة الرضوان وأهل بدر وأهل أحد وسائر الصحب الأكرمين ومن تبعهم بإحسان، وصالحي عبادك وأنبيائك ورسلك وآلهم وصحبهم أجمعين. عد علينا عوائد الجميع، رزقنا موالاتهم من أجلك، ورزقنا الدخول في دائرة حبيبك الشفيع وأهل التقريب في عافية، بسر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.